اهلا وسهلا ومرحبا، سهلا، اهلا وسهلا ومرحبا. هات لي رقم الهاتف هو الاول نبداو به. 0782. اصبر، 0782. 26. 26. 83. 83. 82. واش راه فيها peinture؟ قال لكم ال peinture ما فيهاش. ماروتي 2001، peinture ما فيهاش. موتور باطا و suspension واش؟ الموتور ينقص. قال لكم المحرك ينقص شوية تاع زيت، ماهوش ينقص ياسر ولا حويجه؟ حويجه برك. قال لكم حويجه ينقصها. و suspension والاخرين كاع خيرات ربيه. ماروتي 2001 يبيع ويبدل ياك؟ يبيع ويبدل. للبيع والتبادل، عيطوا له ما تكثروش عليه برك. قال لكم السبيقه ما فيهاش. هاي عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. خيرات ربي الله يبارك. هاي تتسكر تقضي بها صباحك. ال peinture هذه هي فيها هذه ضربه خفيفة. ايه. مش peinture، ضربه هذه. ايه هاي لكم ضريبة خفيفة، ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يبارك. السلام عليكم.